ها، إجا عمر أخيراً. مساء الخير. مساء النور أخي. أهلين يا حبيبتي. جيت بكير يا ولد، والله فاجأتني هالمرة. شو صار؟ ليش جيت؟ كنت اشتغل لك شي شغلة تانية، كنت خليك قطع بطاطا مثلا أو قطع بصل. خلص تركني بقى أوجان، لقيت شغل وما بدي أتقلع منه، تركني. بس هيك ما عم تتعب أخي؟ لا يا حبيبتي أبدا، بس شكلك بردانة كتير، رح تمرضي. قومي روحي لعند جميلة يلا. سلام. أهلين. بس خير؟ تخانق هو وأهله وراح يضل عنا هالفترة. أوجان دروك خلصت، يلا تعوا نعموا. بس عن جد رح يضل عندكم؟ والله أنا قلبي كبير وطيب كتير يا ابني. صح هو عمل معنا شغلات سيئة كتير من قبل، بس يعني هالولد ما ضل عنده مكان ينام فيه، فأنا بحطه على راسي. ايه، بالمناسبة بدي لكم شكرا كتير لإلكم، لأنكم سمحتولي ورح تخلوني ببيتكم. الله يسامحك، لا تقول هيك. بتتذكر لما أنا تخانقت مع أورهان فتحتوا لي بيتكم وخليتوني عندكم؟ عن جد وقتها كانت بتضحك كتير، كذبت علينا انه رجلها انكسرت وبعدين رجعت لحالها على البيت. بتضحكي كتير بنتي، والله انك بتضحكي. أهلك بيعرفوا إنك هون؟ قصدي خبرته؟ أنا اتصلت بأمه بس ما رديت. حكيت مع ميليسا على الموبايل، قلت لهم لا يقلقوا، طمنوا انتو. نحن مطمنين دروك، المهم انت تكون مرتاح. يلا تصبحوا على خير. يلا تصبحوا على خير. تلاقي الخير. تضايقتي لأنه إجا لهون؟ لا، ما تضايقت أبداً، وقدير سألني نفس السؤال، بس ما في مشكلة. طيب إذا موافقة ما في مشكلة. خلونا نقوم ننام، رح موت من التعب. معك حق، اليوم كان طويل كتير وتعبنا فيه كتير. قوموا نفوت، خلونا نرتاح. كلمة خلونا نرتاح طالعة من تمك كتير حلوة يا أخي. هيك قلتك؟ بس ليكي شوفي، رح تكون أحلى إذا نفذناها. يلا قوم نفذ يا أخي، خلينا نرتاح، أنا والله رح موت من تعبي. استغفر الله العظيم. شو هذا يا أوجان؟ كيف كنتوا عم تتحملوا هذا كل يوم؟ عن جد الله يكون بعونكم. لا تسألني أبداً، معك حق. تعرف شو رح أقول لك؟ في خيمة تحت بمستودع الفحم، أحياناً بفكر حطها بالجنينة ونام فيها لهالدرجة. والله معك حق، فكرة كتير حلوة، لأنه هذا الوضع مو معقول تتحمله كل يوم يا أخي. بعرف معك حق. اسمع دوروك، شكله سكت شوي. يلا نام. ليك اسمع، أحياناً أمي بتضربه هيك برجلها، وبهي الفترة معك دقيقة واحدة لتنام. إذا نمت كان بها، إذا ما نمت يلا نام. عن جد؟ إيه. هي.
صباح الخير. صباح الخير. الظاهر في حدا ما نام بسبب أورهان. مزبوط، هذا اللي صار. شخر كتير. كتير يا أخي، ما بعرف كيف عم يتحملوا كل هالشغير كل يوم. بعد فترة الجسم بيصير عنده مناعة وبيتعود. انت بعيد عنه وما قدرت تنام. شوف مرت عمي جنبه وعم تنام عادي. الله يكون بعونه عن جد. نسيت الموبايل. ايه، انتي بتشخري؟ عفواً؟ يعني بيقولوا انه الابن بيطلع بيشبه عمه، وانتي بتشبهي عمك شي؟ لا أبداً، أنا ما بشبه عمي. بعدين إذا خليناك تضل هون مو معناتها رجعت علاقتنا مثل أول، لعلمك بس. لا، انا ما قلت هيك شي، بس كنت عم بسأل اذا انتي بتشخري لما لا. آسف، بعتذر منك. أنت يعني تخانقت مع أبوك مشان موضوع أخي؟ لهيك طلعت وتركت البيت؟ أنا من الأول كنت متضايق منه مشان الموضوع، بس بعدين اكتشفت أمور جديدة كمان، وأنا ما قدرت أتحمل. صباح الخير. صباح الخير. على مهلك، شوي شوي. برافو أورهانتي. حلو حلو حلو. ايه شو هاد يا عمي؟ هلا مبسوطين وعم تقولوا واو، خلونا نشوف بس ليرجع. جارنا رح يوصل عمكم بالسيارة على المدرسة. على مهلك شوي، قلت أحسن ما يطلع بالمواصلات قبل ما يتعافى. ايه منيح يا مرت عمي، هيك احسن إله. إلك. لحظة، استند علي. يا رب. أيوة، برافو عليك أورهانتي، تحسنت مشيته ما؟ يلا. شوفوا ترك إيدي كمان. ايه تحسنت مشيته كتير عن أول. Bugün dünden iyi yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat.